السلام عليكم واهلا بيكم في قناة كراشيه كافيه. النهارده هنعمل سكارف او كوفية تريكو. انتوا هتشوفوا بنفسكم قد ايه شكلها ستايل وشيك جدا جدا، وهتحبي تتعلمي تريكو مخصوص عشان تعمليها لنفسك او لاولادك، لانها اجمل وارخص بكتير من اي حاجة ممكن تشتريها جاهزة. النهارده هنشوف الكوفية، والفيديو اللي جاي ان شاء الله هنكمل الطقم وهنعمل لها ايس كاب من نفس الغرزة. الخيط اللي هستخدمه خيط إليز سوبر لانا ماكسي، واختصارا بنقول عليه إليز ماكسي، وانا كلمتكم عنه في دروس المبتدئين، وهو يعتبر من اجود انواع اللي بتنتجها شركة إليز، لانه فيه نسبة 25% صوف طبيعي، فبتخلي الشغل لين، وكمان فتلته تعتبر سميكة، فالشغل بيخلص في وقت اسرع. اللون اللي هستخدمه من إليز سوبر لانا ماكسي رقمه 502، وانا عجبني اللون ده جدا لانه نوت كالر، اللي هو زي ما بيقولوا اللون اللحمي، بيبقى محايد وهادي وبيليق على كل الوان البشرة واغلب الوان الملابس. كمية الخيط اللي هحتاجها من إليز ماكسي هقول لكم كل قطعة بالظبط بتاخد خيط قد ايه. فبالنسبة للكوفية الطويلة اللي هنشوفها النهاردة بتحتاج 3 شلات من إليز ماكسي، ولو هتعملي سكارف مقفول حوالين الرقبة هيبقى 2 شلة، وبالنسبة للآيس كاب لوحده بيحتاج شلة واحدة بس. فلو انت هتطبقي معايا الكوفية الطويلة مع الايس كاب وعاوزة تجيبي الخيط كله مرة واحدة، فهتحتاجي 4 شلات من خيط إليز سوبر لانا ماكسي. بالنسبة لمقاس إبرة التريكو، الغرزة اللي هنشوفها اسمها ارمور ستيتش. ارمور معناها درع، وانا بصراحة معرفش اسمها الشائع ايه في غرز التريكو بالعربي، فلو حد عارف يتفضل برضو يفيدنا في التعليقات. بس عموما الغرزة دي بتحتاج مقاسين من الإبر. الإبرة الأولى بتبقى أكبر مقاس ممكن نشتغل عليه بالنسبة للخيط، والإبرة التانية بتبقى نص المقاس. بالنسبة لإليز ماكسي أكبر مقاس إبرة تريكو ممكن نشتغل بيه بيبقى 12 أو 14 ملي. أنا هنا هشتغل بإبرة 12 ملي، والإبرة التانية هتبقى نص المقاس يعني 6 ملي. لو انت عندك في البيت إبرة مقاس 5 أو 5.5 أو حتى 6.5 ملي، ما تكلفيش نفسك وهاتي عليها بس إبرة مقاس 12 ملي، مفيش مشكلة، مش هتفرق يعني كتير من درجة أو نص درجة، فمش لازم ان انت تشتري 6 ملي مخصوص. برضو ممكن حد يسألني طيب لو انا هشتغل بخيط تاني غير إليز ماكسي، هتطبقي عليه برضو نفس القاعدة. مثلا لو خيط اللي هو العادي متوسط السمك، هيبقى أكبر مقاس إبرة تريكو فيه مثلا هيبقى 5 أو 5.5 أو 6 ملي، والإبرة المقاس الأصغر هتبقى النص تقريبا، يعني 2.5 أو 3 أو 3.5 ملي أقصى حاجة. خيوط إليز سوبر لانا ماكسي وجميع مستلزمات الكروشيه والتريكو متوفرة عندنا في شركة الفجر، الوكيل في مصر لخيوط إليز وهيمالايا. تقدروا تطلبوا منهم بأي كمية سواء قطاية أو جملة عن طريق التواصل على رقم الواتساب اللي هيظهر على الشاشة. عشان نعمل الغرزة دي لازم نبدأ بعدد حلقات من مضاعفات رقم 2+1. فأنا هنا على سبيل المثال هشرح لكم بس على عينة صغيرة، وطبعا هقول لكم ازاي طبقتها على الكوفية بعد كده. فأنا هنا بدأت ب 15 حلقة، 14 طبعا عدد زوجي أو مضاعفات رقم 2+1، فكده إجمالي عدد الحلقات 15. بعد ما بخلص الحلقات في تب مهمة برضو عايزة اقول لكم عليها، هي انه بنعقد طرف الخيط اللي هو القصير، بنعقده بالطرف الطويل عشان نثبت الغرزة اللي في الاول اكتر. نبدأ السطر الاول في الغرزة، وزي ما احنا ملاحظين كده ان احنا بنقاس سطر البداية على الابرة اللي بالمقاس الاكبر. الغرزه دي يا جماعه بالظبط نفسها غرزه البليسيه اللي احنا اتعلمناها في دروس المبتدئين، اللي هي واحده واحده، بس مع اختلاف بسيط جدا. طبعا اول اختلاف فيهم اللي هو مقاسات الابره بتبقى اكبر واصغر، خلاص زي ما احنا عارفين، والاختلاف التاني هنشوفه دلوقتي اثناء الشرح، وبرده هيبقى اختلاف بسيط جدا. هبدا اول غرزه عندي في السطر هتبقى بيرل، فهمر بالابره هنا اسفل الحلقه، بحيث انه الابره اللي في ايديا اليمين هتبقى هي اللي اعلى الابره اللي في الشمال. هلف الخيط مره واحده، والحلقه اللي انا لفيتها دي هخرج بيها من الابره. غرزه البيرل بالطريقه العاديه خالص. الغرزه اللي بعدها هتبقى نات ستيتش، فهعدل الخيط. والمفروض ان احنا في العادي في غرزه النات ستيتش ان احنا بنمر بالابره من الاتجاه ده كده، بحيث انه ده هنا تعتبر عندي بنسميها مثلا الحلقه الاماميه، فبمر بالابره من الاتجاه ده عادي وبكمل شغلي. الاختلاف الوحيد بس هنا بغرزه النت او اللي هي الغرزه العدله ان احنا هنمر من الاتجاه ده، بحيث انه الابره هتمر من الحلقه الخلفيه.
فبدل ما بمر من الاتجاه ده لا بمر بالابرة من الحلقة الخلفية بالشكل ده كده. هو ده بس الاختلاف الوحيد اللي في غرزة النات ستيتش، وهيبقى في كل الغرز ما عدا بداية ونهاية السطر زي ما هنشوف بعد كده في السطر التاني. فهنا اول غرزة عندي بيرل، الغرزة اللي بعدها نات، غرزة عدلة بس اشتغلناها في الحلقة الخلفية، وهنكمل شغلنا عادي ونطلع بالحلقة ونكمل بقية الغرزة. اللي بعدها زي ما قلت لكم هي بالظبط نفسها غرزة البليسيه واحدة واحدة. خلاص دي طالما نات يبقى اللي بعدها هتبقى بيرل، فهمر بالابرة وهتبقى الابرة اللي في اليمين اعلى الابرة اللي في الشمال، وهشتغل غرزة بيرل، غرزة مقلوبة بالخطوات المعتادة. اللي بعدها هتبقى نات بس في الحلقة الخلفية. خلي بالنا مش بنمر من الاتجاه ده، لا بنمر من الحلقة الخلفية بالشكل ده كده، وبكمل الغرزة العدلة بنفس الخطوات المعتادة، واكرر نفس الخطوات. بشتغل غرزة بيرل والغرزة التانية اللي بعدها بتبقى نات. قربت على نهاية السطر، فاضل عندي اخر حلقتين وطبعا مكملة بنفس التسلسل. هنا عندي غرزة نات اللي بعدها بيرل، فاللي بعدها هتبقى غرزة نات، فطبعا برضو هشتغل بنفس الطريقة. واخر غرزة عندي برضو بنفس التسلسل هتبقى غرزة بيرل. فطالما انا بدأت السطر بغرزة بيرل وبدأ بعدد زوجي زائد 1، فلازم السطر اخر حلقتين عندي بنفس التسلسل هتبقى غرزة نات، واخر حلقة عندي هتبقى غرزة بيرل. انا كده خلاص خلصت السطر الاول. هبدا السطر الثاني، هو ما يختلفش خالص عن السطر الاول ما عدا انه بدايه السطر ونهايته هتبقى نات ستيتش غرزه عدله، وهنشتغلها بالطريقه العاديه. فهمر هنا بالابره وهشتغل غرزه نات ستيتش بالطريقه المعتاده، مش هشتغل في الحلقه الخلفيه ولا حاجه، لا بشتغل بالطريقه المعتاده. هنا خلاص خلصت اول غرزه نات ومكمله عادي بنفس التسلسل. الغرزه اللي بعدها بيرل فهشتغل فيها بيرل، فانا بشتغل في الغرز بالظبط زي ما انا شايفاها. غرزه البيرل بشتغل فيها بيرل، غرزه النات بشتغل فيها نات. وطبعا انا برضو وضحت في دروس المبتدئين ازاي بنفرق ما بين شكل الغرز. فدي هنا خلاص الغرزه بدايه السطر نات، اللي بعدها انا شايفاها ان هي غرزه بيرل، فهشتغل فيها غرزه بيرل بالخطوات المعتاده. هنا بقى الغرزة اللي بعدها نت هبدأ بقى اشتغلها بالطريقة الأساسية اللي احنا عارفينها، فهنمر من الحلقة الخلفية. يبقى احنا في تكرار السطر التاني بنشتغل غرزة عدلة في بداية ونهاية السطر بالطريقة العادية، بس بقية الغرز العدلة اللي في السطر بنشتغلها في الحلقة الخلفية. فهنا هرجع تاني بقى للطريقة الأساسية اللي انا بشتغل بيها، همر بالإبرة من الحلقة الخلفية وهشتغل غرزة نت. اللي بعدها بيرل، الغرزة اللي بعدها نت في الحلقة الخلفية، والغرزة اللي بعدها بيرل. قربت على نهاية السطر، فاضل عندي اخر حلقتين وطبعا مكملة بنفس التسلسل. اخر حاجة هنا عندي غرزة نت، المفروض الغرزة اللي بعدها هتبقى بيرل واخر غرزة هتبقى نت. فهنا بعد غرزة النت هكمل بنفس التسلسل وهشتغل غرزة بيرل، واخر غرزه عندي هتبقى نات ستيتش وهتبقى زي اول غرزه بدات بيها بالظبط، هشتغلها بالطريقه المعتاده. فاول واخر غرزه هتبقى غرزه عدله بس هنشتغلهم بالطريقه المعتاده. هو ده بس تكرار السطر التاني. نرجع بقى كل اللي هنعمله بعد كده هنكرر السطر الاول والتاني. شايفين بقى كده معايا جمال الشغل؟ شوفوا جمال اللون والغرزة، كل ده من تغيير بسيط. بس هي غرزة البليسيه العادية واحدة واحدة اللي احنا عارفينها، تغيير البسيط زي ما شفنا احنا بدلنا في مقاسات الابر، عملنا ابرة كبيرة وابرة صغيرة واشتغلنا الغرزة العدلة في الحلقة الخلفية. حاجة في منتهى بجد السهولة، والنتيجة بتخرج في منتهى الجمال. بالنسبة هنا للكوفية
بدأت ب 31 حلقة، 30 طبعا عدد زوجي وزودت عليهم حلقة، فكده إجمالي عدد الحلقات عندي 31. فضلت إنه ارتفع بالأسطر لحد ما طول الكوفية وصل ل 1.80 سنتي. وهقول لكم طبعا على عدد الأسطر، أنا عارفة ما تقلقوش. فأنا فضلت ارتفع لحد ما طول الكوفية وصل لحوالي 1.80 سنتي. أنا هنا اشتغلت 112 سطر، هنا اجمالي عدد الاسطر 112 سطر لحد ما هنا هبدا انهي الشغل دلوقتي بعد السطر رقم 112. بالنا برضو عشان ننهي الشغل لازم الابره اللي هي بالمقاس الاصغر تبقى في ايدينا اليمين، والابره طبعا اللي هي بالحجم الاكبر هي اللي عليها الشغل. فانا هبدا دلوقتي انهي الشغل، وبرده هيبقى بالظبط بنفس الطريقه المعتاده اللي احنا اتعلمناها في دروس المبتدئين، واي سؤال هتفكروا فيه في السكارف ده هتلاقوه اتشرح في دروس المبتدئين. هبدا انه اشتغل اول غرزة بتبقى نت ستيتش، والغرزة اللي بعدها لازم يبقى عندي حلقتين على الابرة اليمين عشان انهي الشغل، فبشتغل غرزتين نت ستيتش وببدأ انه اخرج بالحلقة الاولى. ممكن انا اخرج بايديا، ممكن اخرج بالابرة، ممكن اخرج بابرة الكروشيه، يعني على حسب الاسهل عليكي. انا هنا خرجت بالحلقة الأولى وسبت الحلقة التانية، لازم يبقى عندي حلقتين عشان أنهي الشغل، فبشتغل غرزة نت ستيتش وببدأ إنه هنا الحلقة الأولى ببدأ إنه أخرجها وأسيب الحلقة التانية وأكرر. عندي حلقة واحدة فبشتغل نت ستيتش عشان يبقى عندي حلقتين على الإبرة، وبخرج بالحلقة اللي قبلها وبسيب الحلقة التانية اللي على الإبرة. اشتغلت آخر غرزتين نت وفضل عندي آخر حلقتين، هسيب بقى الإبرة، وهنا آخر حلقتين برضو هخرج الحلقة اللي قبلها بنفس الطريقة لحد ما خلاص يتفضل عندي حلقة واحدة بس على الإبرة. فهبدأ إنه أرتفع بالإبرة كده لفوق وهقص الخيط وهمر بطرف الخيط من خلال الحلقة الموجودة هنا. بس كده خلاص أنا أنهيت الشغل. عرض الكوفية برضو هقيسها لكم عشان تشوفوا معايا بالسنتي، وصل ل 20 سنتي، وزي ما قلت لكم انه انا بدات ب 31 حلقه. لو انت هتستعملي خيط ارفع متوسط السمك ممكن انت تزودي مثلا 10 حلقات او حاجه، بحيث ان انت تبداي ب 41 حلقه. ده شكل الشغل، وده هنا برضو من الناحيه الثانيه شكله في منتهى الجمال. زي ما وضحت انا عدد الاسطر هنا عندي 112، وطول الكوفيه حوالي 1.80 سنتي، والطول ده مناسب جدا جدا للسيدات والبنات، هتبقى طويله وتقدري ترجعيها لورا كل حاجه برضو براحتك. لو انت عاوزه تعملي اطول من كده هتبقى شيك قوي قوي، هتفضلي تشتغلي لحد ما الشله الثالثه تخلص معاكي. بالنسبه لي اكتفيت بالطول ده، وكمان اتفضل من الشله الثالثه، ده اللي اتفضل من الشله الثالثه عشان عاوزه اعمل منه كور بونبون ازين بيها الاطراف. الكوفيه دي ايوه تنفع رجالي، لان انا دايما عارفه الاسئله اللي بتفكروا فيها، فهي تنفع رجالي، وهتبداي برضو ب 31 حلقه، بس هتستخدمي لون رجالي صريح، يعني مثلا رمادي غامق او فاتح، كحلي او زيتي او بني. الالوان دي كلها هتبقى ممتازه جدا جدا في الستايلات الرجالي. بالنسبه للطول برضو براحتك، عاوزه بقى توقفي عند 112 سطر، عاوزه تكملي الثلاث شلات للاخر على حسب طول الشخص او الستايل اللي بيحبه. بالنسبة لو عاوزة تعمليها سكارف مقفول على الرقبة هتحتاجي شلتين بس زي ما وضحت، وهتفضلي تشتغلي لحد ما تخلصي الشلة التانية، وفي الاخر بتقفلي الطرفين مع بعض بالخياطة. اخر خطوه بقى هي تزيين الاطراف بكور البونبون زي ما قلت لكم، وطبعا الخطوه دي اختياري، ممكن انت تزيني بالشراشيب او ممكن انت تسيبيها خالص زي ما انت عاوزه. انا بالنسبه لي برضو بحب الشراشيب جدا على فكره، بس المره دي حبيت اغير شويه. فزي ما قلت لكم باللي اتفضل من الشله انا عملت 6 كور بونبون، طبعا هعمل زي ما انتم شايفين كده 3 لكل طرف. وانا هنا الكور دي عملتها بالبونبون ميكر اللي هو الحجم ده اللي هو بيبقى قبل الصغير، ده اصغر حجم فيهم، وده الحجم اللي قبله على طول. فاللي اتفضل من الشله عمل لي 6 كور بونبون بحجم وسط كده يعتبر برضو كويس. وهوضح لكم دلوقتي ازاي برضو بنركبها في الاطراف.
حبيت اوضح لو انت ما عندكيش بومبون ميكر طبعا ما فيش مشكله خالص. انا نزلت فيديو قبل كده ازاي ان انت ممكن تعمليها بورقه الكرتون، وهسيب لكم الفيديو في صندوق الوصف. هنيجي هنا مثلا عند الطرف ده، فهنعقد كده الاطراف مع بعضها. ده هنا عندي اول سطر بدأت بيه، ده خيط البدايه، فبنعقد الاطراف بالشكل ده كده، وبعدين بنجيب ابره التنظيف وبنبدأ انه نداري الخيط داخل الشغل. ده بننقل على الطرف التاني، وهنا ممكن نستخدم ابرة الكروشيه ونروح عند الزاوية الموجودة هنا، نمر بالابرة من خلال الخيوط ونسحب اطراف الخيط ونثبتها برضو بنفس الطريقة، بنعقدها وبعدين بندريها في الشغل، وبعدين بنخرج بالابرة من كرة البونبون نفسها. ده الشكل النهائي للكوفية او السكارف. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتستفيدوا منه، واستنوني ان شاء الله الفيديو اللي جاي، مش هتأخر عليكم. ان شاء الله الفيديو اللي جاي بعد ده على طول هقدم طريقة الايس كاب من نفس الغرزة. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.